اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم لك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد، أنت مالك السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد، أنت خالق السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد، أنت رازق السماوات والأرض ومن فيهن. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا يخشى الدوائر، يعلم مثاقيل الجبال ومكائن البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار، ولا تماري سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل ما في وعره ولا بحر ما في قعره. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا غاية رغبتنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخاف فينا، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك بالستر، يا صاحب المن، يا كثير الغفران، يا عظيم المن، يا باسط اليدين بالرحمة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا ربنا، يا مولانا، يا خالقنا، يا مالكنا، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا لطيف، يا ودود، يا الله، يا الله، يا الله، ألا تشوي وجوهنا بالنار، ألا تشوي وجوهنا بالنار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا
وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة.